حدثت عنك البحر، حدثت عنك البحر في ذروة الهيجان، فأناخ ثورته وانحنى بالقرب من قلبي، أرخى مسامعه لدمع، علق معطف موجاته وارتدى بوحي، وجثى بالقرب مني هامسا بنبرة فضلى. لا تيأسي من زمن الحروب، لا تثقي بزمن اللهوب، هذه الدنيا هبات. ها أنا أمتص من لحي يا وجعي الصغير كل يوم وأبتسم لا أنعزم. ها أنا كل يوم ألتهم انكسارات المآقي العابرات، هموم المارقين في ثبات، ألعق الأوجاع وأمضغ الخيبات. لا أصغي للحظاتي الحرجة، لا أنكسر. فرددت والتمني في مقلتي يرقص الحرمان. ليتني يا بحر بحرا مستفزا أبتلع جمري وأطفئه، ألهو مع موجي وأقذفه. ليتني يا بحر أتقن النسيان.